بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. كل الشكر والتقدير إلى الإخوة في مؤتمر الصام الذي يقام لأجل مناقشة قضايا الأمة وتوحيدها وتوحيد جهودها. وأشارك هذه العام بورقتي تحت عنوان إسرائيل كتهديد وعناصر القوة الوطنية لديها أو القوة الذاتية لديها. كبداية، لا شك أن هذه الدراسة كانت منهجيتها هي دراسة تحليلية تعتمد على مصادر متنوعة، كانت مثل المقالات الأكاديمية والتقارير الحكومية والوثائق الاستراتيجية والمصادر حتى التاريخية. ثم قارنا بين دولة الكيان دولة إسرائيل والدول الأخرى في المنطقة وفهم شكل تركيبتها، ثم إسقاطات على الواقع وفق ما أفرزته معركة طوفان الأقصى الأخيرة التي نحن اليوم نخوضها كشعب فلسطيني بقيادة المقاومة الفلسطينية. دراسة هذه الورقة طبعا فصلناها وفق أبواب وعناوين حتى نجمل ونصل إلى بعض التفاصيل التي حاولت هذه الورقة التركيز عليها، وهي إبراز عناصر القوة لدى الكيان الصهيوني المسمى بإسرائيل. ثم أخيرا ختمنا ببعض التوصيات والتي ارتأيناها أن تكون في هذه الورقة. أما ملخص ورقتي فحتى يعني أجمله بهذه الدقائق، فأقول بالله التوفيق. تتمثل المصالح الوطنية الأمنية العليا لدولة إسرائيل، وعندما أذكر إسرائيل أني لا أعترف بدولة إسرائيل، ولكن أنا أقولها كمسمى حتى تكون الفكرة واضحة. أنا أقصد الكيان الصهيوني، ولذلك أقول عندما يعني ما تتمثل المصالح الوطنية الأمنية العليا لدولة الكيان الصهيوني في الحفاظ على سيادتها وحماية أصولها الأساسية وضمان سلامة سكانها، هي يعني يمكن أن نعتمد هذه العناوين ونعبر عنها بالطرق التالية يعني لدى الكيان الصهيوني، وهي أنه كان حريصا على أمن الدولة وما يمكن أن يسمى بالحدود، على أنها دولة بلا حدود، طبعا الكل يعرف ذلك، والتي تتألف من حواجز ومعالم أراضي تسمح بالدفاع بشكل فعال ضد جيوش العدو والمنظمات المعادية، وتمنعها من تحقيق مكاسب في الأراضي، وتحبط الضرر للسكان والأصول بأي وسيلة كانت، وتمنع تهريب الأسلحة إلى أراضي الدولة سواء فوق الأرض أو تحت الأرض. العنوان الثاني هو منع بروز تهديدات غير تقليدية حولها، مما يعني أولا وقبل كل شيء إبقاء القدرات النووية العسكرية بعيدا عن أيادي الكيانات الإقليمية المعادية لدولة إسرائيل، يعني أن المحيط في حولها الإقليمي يجب أن يكون خاليا من الأسلحة النووية. ثالثا الحفاظ على الردع الفعال ضد تبلور أي تهديدات لدولة إسرائيل أو سكانها أو أصولها، وضد خلق أي تهديدات لمصالحها الحيوية في أراضيها السيادية وخارجها. وهذا عنوان من أهم عناوين أنها تمارس تهديد لجيرانها. صون معاهدتي السلام المبرمتين مع مصر والأردن، وتعزيز التعاون والتحالفات مع الكيانات المعتدلة في المنطقة التي هي طبعا تسميها معتدلة، لتوسيع مجالات نفوذ إسرائيل وقدرتها على التصرف. التوصل إلى تفاهم سياسي مع الفلسطينيين يحل على النحو الأمثل من وجهة النظر الكيان الصهيوني الصراع الوطني بين الشعبين، أو على الأقل يدير حالة الصراع إلى أن يصبح التوصل إلى حل نهائي ممكنا. طبعا هذا ما يروجوه، ولكن الكل يعلم أن الحل النهائي بالنسبة لهم هو طرد كل الفلسطينيين، وهذا ما برز في معركة طوفان الأقصى من تصريحات قادة هذا الكيان. التخطيط للتنسيب السكاني والدفاع عنه ضد كل نوع من التهديد سواء تقليدي أم لا، والترويج للاستيطان لتعزيز المناطق النائية والمختلطة السكان، لا سيما المناطق النائية المهمة للدفاع عن الحدود مثل مرتفعات الجولان والتلال الجبلية الوسطى ووادي الأردن. ويستلزم هذا الجهد أيضا تعزيز الاستيطان اليهودي في المناطق البعيدة عن المراكز مثل النقب والجليل ووادي عارة، وهذا ما نراه الآن من جهود محمومة عند بن كفير وسموتريتش لأجل إعادة استيطان الضفة الغربية. الحفاظ على بنية تحتية وطنية متقدمة يمكن الدفاع عنها لدعم جهود الأمن القومي من خلال تطوير الطرق التي تتيح الحركة السريعة للقوات والسكان من جميع أنحاء البلاد وإليها وفقا للسيناريوهات المحتملة
محتملة، مرافق برية وموانئ بحرية تتيح الاتصال بالعالم في كافة الظروف بغض النظر عن التهديد القائم، وبنية تحتية حيوية متقدمة. وعلى سبيل المثال الطبيعة يعني أدوات التواصل التي تجري الآن في مستوى عالي من التكنولوجيا، مع توفير بدائل مدمجة والقدرة على العمل دون انقطاع، سواء كان التهديد معين تقليديا أم لا، بمعنى أنها يجب أن تكون متقدمة تقنيا، وهذا ما توفره ليس فقط لنفسها دولة الكيان، ولكن يوفره لها الغرب بشكل كبير. تقوية ما يسمى بجيش الدفاع الإسرائيلي الذي هو جيش القتل الإسرائيلي، باعتباره الجيش الرسمي للشعب الذي يتمتع بالقوة العسكرية لتحقيق مهمته المتمثلة في حماية الدولة من خلال الحفاظ على قدرته على مواجهة مجموعة كاملة من التهديدات المحدقة بدولة إسرائيل وسكانها وأصولها ومصالحها الحيوية. وسيكون جيش الدفاع الإسرائيلي في جميع الأوقات وفي كافة الظروف وفي جميع المواقع، سواء المادية البحرية أو الجوية أو الأرضية أو الفضائية أو غير المادية كالفضاء الإلكتروني أو أي مجال مادي أو افتراضي، على استعداد لاستخدام القوة اللازمة للحفاظ على المصالح الوطنية وتطويرها. ولعل هذا ما نراه اليوم واقعا في معركة طوفان الأقصى، ليس بجهود هذا الكيان أبدا، إنما هو بجهود الولايات المتحدة ومعه الغرب الذي يدعم هذا الكيان بشكل كبير، وإلا فإنه من هذه الناحية قد سقط في الاختبار سقوطا مريعا ولم يستطع أن يقوم على نفسه وأن يحافظ على نفسه. نقطة أخرى هو الحفاظ على فترات طويلة من الهدوء إلى أقصى حد ممكن، بغية توفير الاستقرار الضروري لتطور الدولة وضمان ازدهارها الاقتصادي والاجتماعي والسياسي، والسماح بإعادة توجيه الموارد نحو التعليم والعلوم وغيرها من المجالات المدنية لتعزيز الإمكانات الشاملة للدولة. تطوير القدرة على تحقيق النصر والحفاظ عليها في أي مواجهة عسكرية ضد أي عدو كان، وذلك لإزالة التهديدات بسرعة وتعزيز الردع الضروري لقيام حالة أمنية مستقرة على المدى الطويل. الحفاظ على سيطرة دائمة وتفوق في الجو والبحر لحماية الأصول والمصالح، والحفاظ على الطرق الجوية والبحرية داخل إسرائيل وخارجها مفتوحة في جميع الحالات. وهذا طبعا اليوم نراه في طوفان الأقصى كما حصل من شلل لهذه العناوين كلها. الحفاظ على البنى التحتية للاتصالات التي يمكن الدفاع عنها، سواء الفعلية منها أو الافتراضية، لتمكين عمل جميع الأنظمة الأساسية الضرورية للأمن القومي للدفاع عن سكان البلاد ومصالحها، بما في ذلك الأصول الاقتصادية والفكرية وغيرها من الأصول القائمة على البنى التحتية في الفضاء الإلكتروني، والمقصود هو المجال السيوراني. خلق الشرعية والحفاظ عليها محليا ودوليا، بما يضمن حرية العمليات المطلوبة لفرض القوة العسكرية لمنع أو إزالة تهديد قائم أو ناشئ، مع الحفاظ في الوقت نفسه على التحمل الداخلي والقدرة الوظيفية المستمرة والردود الفعالة خلال المواجهات العسكرية والهجمات، ما يسمى بالهجمات الإرهابية، طبعا هم يقصدون هجمات المقاومة هنا. خفض الاعتماد على العوامل الخارجية لبناء القوة العسكرية والحفاظ عليها وتشغيلها، مع الحفاظ على مبدأ الاعتماد على الذات فيما يتعلق بجميع القدرات الأساسية الضرورية للدفاع عن المصالح الحيوية. حتى هذه لم يفلحوا بها، ونحن نعلم اليوم أن أمريكا هي التي تقوم بالدفاع عنهم. تعزيز التحالفات الإقليمية والدولية والمشاريع التعاونية، مع توسيع التعاون الأمني مع الولايات المتحدة وغيرها من الدول من خلال قدرات استخباراتية هادفة عبر انتهاج مبدأ الدفاع المتعدد الأبعاد والردع الدائم، مما يؤدي إلى تقليص نطاق الصراعات وتواترها من جهة، وتحقيق النصر فيها، وبالتالي تحسين الوضع الأمني في المستقبل من جهة أخرى. بالعموم، يعيش معظم سكان الكيان الصهيوني وبنيته التحتية الحيوية ويتركز ضمن القسم الضيق من السهل الساحلي، لذلك تعتبر الجغرافيا عاملا مهيمنا في الأمن القومي الإسرائيلي. لذلك فإن السهل الساحلي يعتبر الأكثر أهمية من أراضي البلاد بالنسبة لهم، وهو معرض لتهديد دائم بسبب أنواع مختلفة من الصواريخ أرض القادرة على تعطيل الحياة اليومية بشكل كبير وإلحاق أضرار بالمنشآت والأصول الحيوية في المنطقة، وإعاقة تعبئة الوحدات الاحتياطية، وعرقلة تحركات القوات من مختلف المناطق وإليها. وهذا اليوم نراه واقعا فيما يدور من حرب، سواء في غزة أو مع لبنان. ويولي المجتمع الدولي المنحاز بشكل كامل للكيان الصهيوني أهمية كبيرة للبيئة الاستراتيجية لإسرائيل، ويتركز هذا الاهتمام على 5 قضايا بشكل رئيسي. أولا، الطاقة، إذ تعد منطقة الشرق الأوسط مركزا لإنتاج الطاقة وصادراتها، وهو عامل مهم في سوق الطاقة العالمي.
ثانيا طرق التجارة، فالعديد من طرق التجارة العالمية تتقاطع في منطقة الشرق الأوسط، لذلك فإن أمنها أمر مهم للاقتصاد العالمي. ثالثا تصدير انعدام الاستقرار، إذ يواجه العالم الغربي ومخلبه المتقدم الكيان الصهيوني صعوبات لمنع انتقال ما يسمونه بالظواهر السلبية، وأقصد التوترات في المنطقة التي تدفع بالمهاجرين إلى دول العالم، والتي هي يعني يعتبرونها تؤثر على أوروبا وعلى الساحة الدولية بأكملها، رغم أنهم هم من تسبب في كل ما يجري في منطقتنا من آلام وجراح وعدم استقرار، سواء في موضوع الهجرة أو انتشار الفكر المقاوم الذي يسميه هم الإرهاب للأسف، أو حتى الإيديولوجيا المتطرفة التي هم من غذاها وزرعها في منطقتنا. رابعا القيم الغربية المشتركة، فالعالم الغربي يعتبر إسرائيل مرتكزا للمثل الديمقراطية الغربية ويعتبرها أساسا لاهتمامه. طبعا الكل يعلم أن هذه أكذوبة ساقها الغرب ويسوقها، بينما هم يدعمون كل الأنظمة الشمولية في المنطقة ويقدموا لها العون، بل وانقلبوا على النظم الديمقراطية، وهم من قدموا الدعم لكل من انقلب على النظم الديمقراطية. خامسا الأماكن المقدسة في فلسطين تشمل أماكن مقدسة العديد من الديانات، وفيها مواقع أساسية للديانات السماوية كالإسلام والمسيحية، وحتى ما يدعوه اليهود من مناطق مقدسة هي أيضا تقع في فلسطين، رغم أنه ادعاء والكل يعلم أنه ادعاء مزيف. في الوقت نفسه تعتبر الساحة الدولية أرضا خصبة للكيانات التي تتخذ موقفا ضد إسرائيل بسبب ممارساتها الإرهابية في فلسطين وتنكرها، وتنكر هذه الكيانات شرعية الكيان في الوجود كدولة قومية للشعب اليهودي، وتقود مسار زوالها وتدعم قوى المقاومة. وفيما يتعلق بالساحة الإقليمية فإن إسرائيل هي حالة شاذة في المنطقة، معادية في الغالب، فهي تختلف عن جيرانها ثقافيا واقتصاديا، ولها نوع مختلف تماما من الحكومة، وتفاقمت حالة عدم الاستقرار التي اتسمت بها المنطقة لسنوات عديدة منذ بداية الربيع العربي، الذي قوضت أحداثه النظام الإقليمي المرتكز على العداء ضد الكيان الصهيوني، واستبدلته إلى حد كبير وللأسف إلى الصدام الديني الشيعي السني التاريخي. لولا وجود المقاومة الفلسطينية التي أبقت على جذوة الصراع مع الكيان الصهيوني وأجبرت القوى الإقليمية على تثبيت قضية فلسطين كقضية تتجاوز الصراع الطائفي، ولعلنا ما نعيشه اليوم في معركة طوفان الأقصى خير دليل على ذلك. كما أن هناك من القوى الإقليمية من أرادت أخذ مسار وسطي ما بين الاعتراف بالكيان الصهيوني وبين الاعتراف بوجود الشعب الفلسطيني وحقوقه، ولكن ممارسات الكيان وتنكره لجميع الاتفاقيات والمبادرات العربية والإقليمية يعتبر أكبر عقبة لتثبيت شرعيته في المنطقة وبقائه ضمن عناوين التوتر في المنطقة. إلى جانب ذلك تنطوي العديد من الجوانب المشهد الاستراتيجي الداخلي لإسرائيل على أبعاد ذات صلة بالأمن القومي، بما في ذلك في المجالات السياسية والاقتصادية والاجتماعية والأمنية. واليوم تجد إسرائيل نفسها تبحر في مشهد من التهديدات المتغيرة، فالتحول المميز البارز هو أن خصمها الرئيسي لم يعد تحالفا من الدول العربية مصمما على تدمير إسرائيل من خلال مناورات برية واسعة النطاق، بل يشمل خصومها اليوم منظمات فلسطينية تنتهج استراتيجية قائمة على هجمات وتوغلات محدودة في الأراضي الفلسطينية التي يحتلها هذا الكيان. وفي حين أن الهدف الأسمى للمنظمات الفلسطينية يبقى ثابتا رغم تغير الظروف، تحرير فلسطين الكاملة والمقدسات وتقرير المصير وعودة اللاجئين، وهذا ما يسبب في انهيار دولة إسرائيل وبالتالي القضاء عليها ككيان سياسي. إلا أن طريقة عملهم قد تغيرت بشكل جذري، وأصبحت تجمع الآن بين مجهودين: جسدي عملياتي مقاوم في داخل فلسطين، ومعرفي يقوم على ممارسة ضغط متواصل على المجتمع الإسرائيلي وعلى مكانة إسرائيل في المجتمع الدولي من خلال فضح ممارساته الإجرامية وتنكره للحقوق الفلسطينية. ويمكن تقسيم طبيعة التهديدات الخارجية المحيطة بدولة إسرائيل إلى الفئات التالية: تهديدات تقليدية من جيوش النظامية أو منظمات فلسطينية التي تعمل كجيوش النظامية، تهديدات غير تقليدية تقوم بشكل أساسي على جهود إقليمية لاكتساب قدرات نووية عسكرية، تهديدات تقليدية فرعية تشمل حرب العصابات والمقاومة من جهات فاعلة داخل الكيان الصهيوني وخارجه على السواء، تهديدات مرتبطة بالفضاء الإلكتروني والمعلوماتي وأقصد بها هجمات السايبر. تحديات وتهديدات داخلية لإسرائيل:
إذ تركز على ضرب وحدة شرائحها السكانية وتخويض الإيمان بقدرة الكيان على تحقيق الأمن والقيم الغربية وما يسميه الكيان بعدالة القضية الصهيونية، إضافة إلى إضعاف الشرعية الداخلية للخطوات التي تتخذها إسرائيل في داخل مجتمعها المتعدد والمتنوع المشارب والأفهام. ولمواجهة هذه التحديات على إسرائيل التصرف وفقا لمبادئ الأمن القومي ذات الأبعاد العسكرية والمجتمعية على حد سواء، وتتمثل المبادئ العسكرية بما يلي: تصرف دولة إسرائيل مستقبلا وبشكل عام وفقا لاستراتيجية دفاعية تهدف إلى ضمان وجودها ودرء التهديدات وإرجائها لضمان فترات طويلة من الهدوء بالتزامن مع جهود عسكرية وسياسية استباقية، إنه مبدأ أساسي للأمن القومي يجسد رغبة إسرائيل في عدم خوض معارك وتأجيل الصراعات بقدر المستطاع، على عكس ما يحصل في المنطقة فهي عنوان كل توتر. وتحت هذه الاستراتيجية تقوم بحربها الاستباقية كما مر ذكره في الورقة تفصيلا، كما حصل في العراق وفي سوريا وفي أكثر من دولة قامت إسرائيل بهجمات مباغتة استباقية. كما يتخذ الكيان الصهيوني استراتيجية الجودة على الكمية، فإسرائيل بطبيعتها في وضع غير مؤاتي مقارنة بما يناضل ضدها في المنطقة، لذلك يجب أن تعوض ذلك بتفوقها النوعي، وأن تقوم بنقل المعركة إلى أراضي خصومها والسعي لتحقيق النصر الحاسم والسريع في الحرب، وهي استراتيجية تقليص مدة القتال، ويشمل ذلك الحاجة إلى الحد من الضرر الذي يلحق بالشعب وبالبنية التحتية للكيان نتيجة للقتال، وتحقيق أهداف المعركة في أقصر وقت ممكن. كما يتبع الكيان استراتيجية الحدود القابلة للدفاع عنها، بما يعزز من خريطة التهديدات التي تواجه إسرائيل أهمية الأرض لتحقيق الدفاع عن الكيان. ويتطلب مبدأ أساسيا في هذا السياق تمكن إسرائيل في ظل أي ترتيب من الاعتماد على سيطرتها الأمنية المستقلة بالكامل، بما في ذلك في غور الأردن. وأخيرا فإن الكيان يسعى لتثبيت استراتيجية رعاية روح القتال، إذ تعتبر روح القتال لمن يعيش في الكيان الصهيوني والإيمان بما يقوم به مكونا أساسيا لاستراتيجية الأمن القومي الإسرائيلي. أما المبادئ الأمنية المجتمعية فهي كما يلي: جيش الشعب، إذ يمثل الجيش شأنه شأن الاحتياطي عنصرا جامعا وبوتقة إسرائيل استنادا إلى خصائص وسمات دولة محاربة. وفي إطار هذا النموذج يستدعي الجيش النظامي قوته الضاربة من سكان المدنيين أي الاحتياط، وستعزز دولة الكيان الصهيوني إسرائيل جميع إمكانيات التجنيد الوطنية إلى أقصى حد من أجل تسخيرها لخدمة الجيش الإسرائيلي، خدمة وطنية شاملة، إذ يتمتع الجيش الإسرائيلي بالحق الأول في اختيار من سيتم إدراجهم في صفوفه بناء على احتياجات الجيش، ويجب تجنيد كافة شرائح السكان بما فيهم الجماعات المتدينة المتطرفة والعرب في الخدمة المدنية. وأظن هذا فيه كلام، لأن اليوم عند الحريديم هناك مشكلة وهم الطبقة المتدينة أنهم رفضوا التجنيد، وهذا فيه تفصيل. ونلاحظ حجم الإرباك في الاستراتيجية الدفاعية والمجتمعية والتي تسببت بها معركة طوفان الأقصى، مما يدل على فشل هذه الاستراتيجيات. لو أن دول المنطقة اشتركت في معركة طوفان الأقصى لتم نقض كل هذه الاستراتيجيات ولأفشلت الدول هذه الاستراتيجيات بشكل كبير. هذه ورقتي التي طرحتها، واسمحوا لي أن أسرد بعض التوصيات. الاستفادة من الانقسام الداخلي في الكيان الصهيوني. في هذا السياق يبرز الغياب الواضح لفهم هذه المعادلة عن الدوائر السياسية الفلسطينية والعربية والإقليمية، والذي يتمثل في إغفال الانقسام الإسرائيلي وعدم استغلاله لإضعاف البنية اليهودية في مدينة القدس في مقابل تقوية النسيج العربي الفلسطيني الموحد، والتركيز بدلا من ذلك على الجهة الشرقية من المدينة وما حولها، دون الإشارة أو النظر إلى الجانب الغربي الذي يحقق لإسرائيل إمكانية الفوز في هذه المعركة، وتركيز الوجود اليهودي في المدينة في مقابل الوجود العربي. إن استغلال نقاط الضعف في المشروع الاستيطاني الإسرائيلي فيما لا يمكن أن يتم ذلك في غياب مدينة القدس يمكن أن يقلب المعادلة ويضغط الجانب الإسرائيلي ويضعف موقفه كثيرا. ولكن الوعي بمدى عمق الأزمة التي يعيشها الكيان الإسرائيلي وخطورة مخططاته الرامية لتصفية قضية القدس وقضية فلسطين بشكل عام بشقيها الديني والتاريخي لصالح مشروعه ولحل أزمته على حساب المدينة المقدسة وهويتها الحضارية.
الفائدة الثانية والتوصية الثانية الاستفادة من غياب العمق الاستراتيجي الجغرافي والبشري، وهذا يعطي الإقليم تفوق في مجال القدرة على الاستهداف وتحقيق مستوى متقدم في توازن القوة الذي يتفوق فيه الكيان على كافة دول الإقليم في النواحي النووية والتقنية والتكنولوجيا، وهو ما يتطلب بحوث ودراسات مكثفة. الفائدة الثالثة المقاطعة والحصار وتعميق مشكلة شح موارد الطاقة لدى الكيان، وهذا يتطلب قرار من دول المنطقة بمحاصرة الكيان الصهيوني ومنع وصول الطاقة له، وخصوصا التي تمر عبر الأراضي الإسلامية، مما يصعب على الكيان مناحي الحياة كافة ويعيق سيرة تقدمه، ويجعله في مربع ضعف يمكن للمنطقة أن تستثمر في هذا المربع وتضعف هذا الكيان. كلمة أخيرة، نحن اليوم نعيش في طوفان الأقصى، وبالنظر إلى حجم قطاع السلاح والتكنولوجيا العسكرية في كيان العدو مقارنة بالمساحة الجغرافية التي يحتلها، يمكن استنتاج أن إسرائيل هي أكبر تجمع عسكري في العالم. فالكيان الذي يقوم على مساحة تقارب 22 ألف كيلومتر مربع هو من أكبر المنفقين على الدفاع عالميا، ومن أكبر مصدري السلاح، وأكبر متلقي للدعم العسكري الأمريكي، وجيشه يملك احتياطي عسكري من الأكبر حول العالم. وعلى الرغم من كل هذه القوة، اعتبر مايكل أورين سفير إسرائيل سابق في واشنطن أن هجوم 7 أكتوبر معركة طوفان الأقصى قوض شعار إسرائيل القديم المتمثل في أنها ستدافع عن نفسها بنفسها، وهذا يعني سواء أحببنا أم ذلك أم لا. والكلام لأورين أننا نعتمد على الولايات المتحدة في كل ما نستطيع في كل معاركنا، بمعنى أن هذا المشروع رغم مرور سنوات طويلة على تأسيسه إلا أنه لا زال غير قادر على الدفاع عن نفسه، ومعركة طوفان الأقصى أثبتت ذلك. أخيرا أشكر القائمين على هذا المؤتمر، وأنا أقول أن هذا الكيان إن شاء الله سيكون إلى زوال، وأن النصر للمقاومة، وأن النصر للإسلام والمسلمين، وإن شاء الله تتوحد هذه الأمة على عنوان واحد، وتتحقق راية لا إله إلا الله، وتعود على ربوع الأمة الإسلامية جميعا. شكرا لكم.